Mini vlog. يلا غادي نكون ساليت الخدمة وما تخيلوش معايا انه اول مرة غادي يجيني اشهار وبشحال؟ 140 الف ريال، وكانوا يقدروا يعطوني 10 مليون. اي واحد كيكون كيدير فيديوهات، une fois كيولوا الناس كيتبعوه، كيولوا عنده les abonnés، ستوريات كيتشافوا، يعني كيخدم على اشهارات باش انه كيعاون راسو، حيت اشهارات فيهم ما يدار. وانا خوتي الحمد لله كاينين بزاف ديال الناس كيبغيوني وكيشجعوني، حتى انا من حقي انا ندير اشهار. ولحد الان ما عمرني درت شي اشهار، واليوم كان جاني اشهار. ولكن ال plan خليكم حتى الاخر باش تعرفوا شنو هو هذا الاشهار، واش غادي نديرو ولا ما غاديش نديرو. واخا صراحة قال لي 140 ونقدر نوصل معاك المليون. ويلا غادي نقصد نيشان ال parc، انا الدراجة ديالي ومورا غادي نتحرك حتى غتبان لي هاد النملة حتى هي خارجه كتجيب طريف ديال الخبز، حيت الا ما جابش واش راه ما كاينش اللي غيجيبو له. وتحركت في امان الله نيشان ان شاء الله للسكينه ديالي، وما غادي نوقف غير في كنسكن. وما غنوصل غادي نحيد ال tenue ديال الخدمة الفوقاني وغادي نهز الدراجة ديالي وغنتحرك نيشان ان شاء الله فين المشروع ديالنا البسيط. وانا غادي بحوايج الخدمة، يعني اليوم راه ما كايناش الماكلة وما كايناش الخدمة ديال الماكلة، ولكن تابعانا خدمة اخرى. هنا مع نوصل حدا البلاكه ديال زعزع البلدي عند محفوظ المسفي، والقول اختي سير كيفيني وكذلك اختي، وانا غنبدا نعاون باش انا نبدا نزعف، حيت اليوم غندير واحد الاصلاحات لهاد المحيل البسيط، وغنحاولوا نعطوا ديكورات اليوم زوينين، وغنحاولوا نطوروا هاد المشاريع ان شاء الله بشوي بشوي. شحال من واحد كيبدا بشوي وربي كيسهل عليه، واي واحد قلبه زوين اكيد ربي غيسهل عليه. وهنا هاني سير اخويا كنفيني، ومشينا جبنا السلعة اللي غادي يحتاجها المعلم، وريحنا كنحطوا السلعة، ومن بعد غادي نتسناو المعلم باش يجي باش يصبغ لينا، وحنا غادي نكونوا خدامين كنفيني. وحتى يجوا عندي هاد الناس. الله يخليك. والحمد لله احسن حاجة راه هي حب الناس، وحب الناس راه ما يتشراش بالفلوس. وشكرا لكم نتوما بزاف اللي في كومونتيرات واللي كتبارطاجيو الفيديو ديالي حتى كيوصل بزاف ديال الناس اللي كيولوا كيبغيونا. واخا انا عارف بلي ماشي كلشي غيكون كيبغيني، ولكن اللي كيبغيوني كشهر من اللي ما كيبغيوناش الحمد لله. وغادي ناكل نعرقها مع راسي مزيان، وغيجيو الدراري الصغار حتى هما ديما كيكبروا بيا صغار وكبار الحمد لله. وهادشي اللي كيفرحني بزاف كيخليني انني دائما نبقى ندير فيديوهات اللي هما زوينين وربي ما يحاشمنيش. واي واحد اللي غيولي كيعرفني ولا اللي كيعرفني دائما راه معرفة خير ان شاء الله. وهنا غادي يكون اخيرا جا المعلم اللي غادي يسبع لينا المويحيل ديالنا خوتي. وهنا لبس الحويجات ديالو وغيبدا كيحك في الحيط كما كتشوفوا. حنا في نفس الوقت غادي نعاونوه وغادي نحكوا معاه حتى الحيط. وبالنسبة للاشهار اللي جاني راه ما يمكنش اخوتي، راه كيقولوا لك 100,000 ولا ما بغيتيش يقدر يقول لك 140 ويقدر يقول لك حتى مليون، باش انك انت كتقول الحياة راه لعبه على الفلوس. اجي ندير انا هادشي. شنو هو هاد الاشهار اخوتي اللي هو ديال القمر؟ راه ما يمكنش انا نشجع الشباب على القمر، بالعكس راه نشجع الشباب على انه يخرج يخدم ويضرب تماره ويجيب النار ديالو حلالا طيبة ويجي وينعس وهو مرتاح ويدير بالو بلي الحياة راه فايته باش ما عطى الله. كي تكرفستي كي عشتي لاباس عليك، كي ما كليتيش كي كليتي غيجي واحد النهار غادي يسالي النهار ديالك والحياة ديالك، واكيد خاصك باش تلقى الله عز وجل واحد الصورة اللي هي زوينة. وهنا غادي يكون اذن المغرب وغنمشيو نيشان ان شاء الله، نخليو المحل ونخليو الصباغه ونمشيو باش نصليو المغرب ديالنا. ومن بعد ما ادينا الواجب نرجعوا ان شاء الله باش نشوفوا المعلم فين وصل. وهو سير اخوت كيدير ال couche الاول اللي غادي يحك عاوتاني الحيط مزيان ان شاء الله، حيت اليوم راه ما غاديش يكمل هذا المحل اخوتي. واي واحد غيبي يجي عندي نقول ليه مرحبا بي، حي النهضة واحد حدا البلدي، ومرحبا بكم والف مرحبا ان شاء الله خوتي، وربي يسهل عليكم. واي واحد عنده شي مشروع اللي هو صغير وبسيط ولا شي projet على قد الحال وبيدير لي اشهار راه مرحبا والف مرحبا. هذا هو الانستغرام ديالي، جي تواصل معايا راه بدون مقابل. ولكن الا كان عندك شي projet اللي هو كبير اكيد خاصك تدور مع خوك، حيت راه كيكون عندك غير هاد الاشهارات هما اللي كتعاون بهم شوية. اما بالنسبة لهاد الفيديوهات راه غير البركة وصافي اخوتي. وبخصوص انا راه بقيت كنلعب فيديوهات كيف ما كنت شحال هادي والحمد لله، اكيد ربي غيسالنا واحد النهار. واللي بغيت نقول لكم اي واحد عنده شي حلم يتقاتل على قبله، والحياة راه فايته باش ما عطى الله. صبر وصلي ودعي الله عز وجل، اكيد واحد النهار غادي يفرج عليك. وبغيت نقول لكم شكرا بزاف على الحب ديالكم، وصراحة راني فرحان وبزاف حيت نص مليون في الانستغرام ما بقى ليا والو. شكرا لكم بزاف وربي يكبر بكم. وانا راه هكا غادي يكون داز نهاري. وما تنساوش اللي ما ديرش abonner خصكم ديروا abonner باش العائلة تزيد تكبر، ونتشافوا في mini vlog جديد.